شوف، انا normalement ما نعرفش الاسعار، انا ما اول مرة ندخل للسوق تاع المواشي. هاي ما بقى سوق. حتى نصيبوا الرجال، كي نصيبوا الرجال واياه. ضد المرأة، ها المرأة ما تخش للسوق صاحبي، باينة هذه. لا، عيب عيب، سوق تاع رجال. إيه، عندك الحق، المرأة ما تخش للسوق إذا كان عندها راجل في الدار. ما فهمتش أنا ما راكم تجيبوا في هذه المصطلحات، المرأة ما تخش للسوق، هذه صار لها كيما تاع اللي يقولوا الزين للنساء، وربي سبحانه الزين تاع الدنيا ذي كامل عطاه للراجل. نفس الشيء مع تاع المرأة ما تخش للسوق. وأمنا وأم المؤمنين كامل خديجة رضي الله عنها ما كانش تدخل للسوق، كانت هي اللي حاكمة السوق. هذه لو كنت تعرف قصتها bien sûr. تسمى ما تزيدش تهدر باش تهدر وانت ما تعرفش même pas situation تاع هذوك الناس. وزيد المراة لحت لك واحد الهضرة normalement تسكت عليها، قالت لك لو كان لقينا الرجال ما ندخلوش للسوق. هنا تفهم باللي بالك ما عندها ni راجل ni اخ يروح يشري لها. واش راك تسناها تروح تمد دراهمها لواحد اخرين؟ انت اخوك ما ديرش فيه لامان، تعطي له دراهمك تعطيهم لواحد براوي. خلونا يرحم باباكم وارتاقوا شوية.